السلام عليكم خوتي حبابي، انا حموده وجيتكم فيديو جديد. وسمحوا لي على التاخير في التواصل معكم اللي كان بسبب الدراسه، ولكن منين جات الاوامر باش نجلسوا في ديورنا ونحبسوا الدراسه كان ضروري نتلاقى بكم باش نسول فيكم ونعرف اخباركم يا اعز الناس. الدراسه حبسات، واش نفرح واش نشطح؟ لا والف لا. ماشي غير الدراسه اللي توقفات بوحدها، شركات، معامل، مصانع، انشطه ثقافيه، رياضيه، سياسيه، كلشي ستاند باي. علاش هادشي كامل؟ اش واقع؟ ياك لاباس؟ سالا الضحك، انه الضيف الثقيل فيروس كورونا. عرفتو داك الضيف الثقيل اللي جا عندك للدار كتولي تقفقف بوحدك، كتحرك بالرغبات ديالو وراد معاه البال في كلشي، ويتشرط عليك في الشهوات ويدخل البيوت بصباطو ويا ويلك تقلق عليه. هذاك هو فيروس كورونا، ضيف ثقيل اطبق على العالم باسره. انطلق من الصين ومن تما فين ما عجبو الحال كيتسارى حتى زار 156 دولة، مخلفا مرضى وقتلى في كل بقاع العالم. هاد السيد الطالح كورونا دقدق الاقتصاد العالمي، اعزل دول وشتت عائلات ووقف الحياة بصفة عامة حتى ما بقات عندها معنى. وبدينا كنشوفو شي ظواهر وشي لقطات غريبة وعجيبة، حتى لو جمعت اكبر المخرجين السينمائيين في هوليوود او بوليوود قبل اشهر ما يتوقعوش داكشي اللي كنعيشوه حاليا. فين عمرنا فكرنا باللي غيجي شي نهار ويضاربوا السكان ديال الميريكان على بابي جينيك، ولا في الاحلام، حيت هاد الضيف الثقيل قال لنا اللي بغاني مرحبا، واللي حشم ولا خاف مني يبقى في دارو ويحاول يتفاداني بكل قوه. Dans ce rayon d'un supermarché de Sydney, une bagarre éclate entre ses deux clientes. L'objet de la discorde, du papier toilette. Pour mettre fin à l'incident, deux employés doivent intervenir avant l'arrivée de la police. Je veux juste un paquet. Non, toi de mettre. Dans un autre magasin, ces deux femmes se battent pour obtenir le dernier paquet de papier toilette. Le rayon a été dévalisé. L'une des deux clientes a pourtant son caddie déjà rempli. Des scènes qui sont la conséquence d'une psychose grandissante face à l'épidémie de coronavirus. La police australienne appelle aujourd'hui au calme. À ce stade, nous demandons simplement aux gens de ne pas paniquer, notamment quand ils vont faire des courses. Ce n'est pas nécessaire, nous ne sommes pas encore dans Mad Max. À Sydney, ces salariés d'une agence de voyage ont décidé de jouer les sauveurs. Tous les conducteurs se voient offrir un rouleau de papier toilette. Une bonne manière de calmer les esprits. داكشي علاش كلمة ابقوا في منازلكم ولا أكبر هاشتاغ في العالم. سياسيين، رياضيين، فنانين، العالم كله كينادي ابقوا في منازلكم باش نخليوه بوحدو في الزنقة ويمشي بحاله ونتسناو منه في أقرب وقت، حيت هي أحسن طريقة للوقاية من الفيروس هي اتقاء الشر ديالو. هاد تسابق الأحداث والدعوة إلى البقاء في المنازل خلات الناس بطريقة هستيرية تمشي وتقدى الزاد والمؤونة بكثرة. ما كان غير كيل وهز من مواد غذائية ومواد تنظيف بطريقة مبالغ فيها. هاد الشي خلق الهلع والفزع وخلى أصحاب المتاجر يزيدوا في الأثمنة ديال السلع. هاد اللهطة نقدروا نحسبوها عادية في ظروف وأزمات بحال هادي، ولكن على الأقل نفكروا في داك المعوز أو داك المريض سواء جارك أو قريب ليك اللي ما عندوش عشاء ليلة، ونتقدى ليه حتى هو ونديرها صدقة تدفع ليا البلاء وتبارك ليا في رزقي. وكيف ما عاود لينا التربية كورونا وخلانا نغسلو يدينا بالزمنة بالدخلة والخرجة ونخافوا على راسنا ونبعدوا من بعض العادات في السلام ديالنا كالأحضان والتعناق والبوسان. ما فيها باس نوقفوا مع بلادنا وقفة درجال ونطبقوا تعليمات الوقاية ونوقفوا مع خوتنا المحتاجين ونحسوهم باللي حنا أسرة وحدة ولا قاسهم شي حاجة بحال إلا قاستنا. وأكيد إن شاء الله غادي ننتصروا على هذا الضيف الثقيل وغادي تبقى ذكرى سعيدة نتفكروا فيها روح التضامن ديالنا والحب بيناتنا. نتمنى يكون الفيديو يعجبكم. كان معكم أخوكم حمود.